ورهف معهم. انتبهوا منيح. تحرك بسرعة يا كابتن. يلا بسرعة تحركوا، شو لسه ناطرين؟ ناطر يتخلص من الوزن الزايد. كيف هيك؟ انت لساتك عايش؟ انت بأي حق بتخطفيها لبنتي؟ بابا. رهف. رهف بنتي تعالي لهون. ما بدها تجي. رهف تعالي. خدها من وشي، ما بدي اشوفها قدامي ابدا. لا لا مراد علمدار، انت ما بتعمل هيك شيء. بدك تدفعي ثمن كل شيء عملتيه. انت منيحة يا روحي؟ انشغل بالي عليكي. بابا أنا منيحة.